SWT agar mahardika yang baru dibina oleh mereka berdua ini dalam keadaan tenang, aman, rukun, damai, harmoni sehingga ke akhir hayat mereka. Amin ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه وكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في كل خير. اللهم الف بينهما الألفة والمحبة والوداد، واحدهما سبيل التقوى والرشاد، وطول اعمارهما في غنى العشق والسرور، ولحن وانشراح الصدور، واجمع بينهما لدن وفاق واختلاف، واجعلهما من اهل القناعة والافلام، ممن قابل الانعام بالشكر، وابتلاء بالصبر. وارزقهم من اهل الصالح من الاولاد والبنات وذروا الاحفاد والاطباق. اللهم واتبع عليهم النعم ووسع عليهم الارزاق، واحفظهم من مكائد الخلق وجنبهم عن سوء الاحلاق، وبلغهم المارب والمصالح، وحسن بحكمتك وكرمك العواقب. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Thank you.